السلام الاخوان، بن جديد الاخوان. هاد اللعاب هذا اللي كان في الرجاء وفي التكوين ديال الرجاء، هذا ما لقاش بلاصتو في الرجاء. البارح ضرب واحد الهاتريك اللهم بارك، باع واحد العرضية من ايت علال سيزو على طريقه الكعبي. البيت الثاني بحال البيت ديال زيدان ديال ليفركوزن، تبارك الله كيفاش كيخرج لجهة النقطة ديال الجزاء وكيضربها. البيت الثالث طريقه ذكية للاعبين الكبار. انا كيبان لي بن جديد الاخوان استفد من التجربة ديالو من مشى لستاندارد ديال بلجيكا. هاد اللاعب هذا كان ال potentiel ديالو هنا في المغرب، يعني كانوا المقومات ديالو هنا في المغرب كان كيبان على انها avant-centre، غير خاصو واحد شوية تاطير وشوية تكوين، واحد la forme تكون مزيانه غادي يمشي مزيان. وهذا الشيء اللي فطنوا ليه المسؤولين ديال فاس بقيادة المدير التقني ديالهم اللي هو بدر القادر. كنقول ليه برافو ليه انه شاف الدري هذا فيه ما يدار، جابوه. دابا راه احسن تسعود كاين في البطولة دابا، هذا راه شي تسعود ديال البيوت البارح هاتريك يستاهل. لعابه ديال الرجاء كيتكونوا وكياخذوا الفورمة ديالهم وكيمشيو للفراقي يستافدوا منهم عوض ما يفيدوا الفريق ديالهم. انا كيذكرني هذا اللاعب الجديد كيذكرني باللاعب ياجور، تا هو ياجور تا هو كان طايش هنا في البطولة وداك الشيء، كان حرق مشى لسويسرا، مني مشى لسويسرا داز لبلجيكا، من بلجيكا رجع عاوتاني للبطولة، خد التكوين ديالو خد التاطير ديالو ولا هداف تبارك الله، راه هو الهداف التاريخي واقيلا على ما اظن في الرجاء، على ما اظن في اليوتا. لان بحال هاد اللاعبين الاخوان ديال بن جديدة، بحال هاد اللعابه هادو كيبان لك على انهم لعابه تسعود مزيان، avant-centre مزيان، غير خاصو التاطير وخاصك الصبر. حنا عندنا واحد الجمهور ما تيصبرش، عندنا واحد المسؤول كيبقى يسمع للجمهور، لا خصو يمشي لا خصو يمشي في حالو. صيفطوهم دابا فاس كيستافدوا منه، راه ماشي بعيد فاس des champions هاد العام، راه بحال الضحك. Attention فاس غاديين مزيان. تحياتي الاخوان والسلام عليكم ورحمة الله.